ما بين الدورتين فيه مجموعة من النقاط يلخصها في النقطة الأولى هو اجتماع يعني كان بخصوص مستشفى القرب بمدينة أحفير. كانت هي بحق مجموعة ديال الاجتماعات بخصوص المستشفى ديال مستشفى القرب بمدينة أحفير، وملي نتكلموا على مستشفى القرب بمدينة أحفير يعني في نفس الوقت نعنيو المستوصف اللي كتبنا في الكيرير، وفي نفس الوقت يعني الحل للمشكل ديال السوق الاسبوعي اللي هو ثلاثه ديال النقاط اللي مرتبطه وحده السوق المستشفى القرب المستوصف والسوق الاسبوعي. وهذه يعني خدات لنا مجموعه ديال الاجتماعات على الصعيد الاقليمي الجهوي وعلى الصعيد كذلك المركزي، والحمد لله المسائل تطورت وصلت لواحد الدرجه في الاهم اخر لمسات ديال تدشين المستوصف. كذلك بالنسبه لاخر اجتماع اللي كنا درناه في البشويه درناه مع الناس ديال الصحه ومع البروتوكول اللي شاد المستشفى، وبالتالي حنا بقات لنا غير يعني لوردر السيرفيس باش يخدم، خصنا غير الاخوان ديالنا يعني اللي شادين السوق الخضراء يهودوا نهيئوا لهم ونقسموا لهم الضفه الاخرى ديال السوق باش تمد لهم السيرفيس باش ينزل الماتريال ديالو يخدم في واحد المستشفى اللي بحال هكا يعني بعد مرور مجموعه ديال السنوات وكل واحد يدافع من اجل يعني تنزيل هذا المستشفى. الحمد لله زعما المربي يكمل وغتكون عندنا واحد المعلمه في مدينه احفير الوقيته اللي يبداو يخدموا هذا المستشفى القرب. الناس ديال احفير والناس ديال كاع المجاورين ديال احفير يستاهلوا المستشفى. النقطه الثانيه كانت عندنا مجموعه ديال الاجتماعات بخصوص النقط اللي كنا ديما نناقشوها. هذه النقطه كنا نناقشوا فيها ديال مدينه احفير وديك الاتفاقيه اتفاقيه الاطار اللي تكلمنا عليها حاليا راه اصحاب الماء باقي التوقيع ديالهم باش يوقعوا على الناس ديال الداخليه ويخدموا عليها. كان هذه اخر لقاء كان مع الناس ديال الماء في الصعيد المركزي، وهما كانوا داروا واحد المجموعه ديال جوج ملاحظات ولا صوبنا ذوك الملاحظات وقبلوا الملاحظات التالي غادي يعني عطاونا مبدئيا غادي يوقع السيد المدير العام وترجع لنا هنايا للعماله، وبالتالي عاوتاني نسرعوها باش تمشي للصعيد المركزي للرئاسه الجزائر باش توقع. وفي نفس الوقت يعني شفنا مش هو نتكلم على الناس ديال الماء ولا جسائل يعني رانا نتكلموا عاود على بالنسبه للتطهير السائل ديال مدينه احفير. هذا المشروع اللي كملنا حنا بالنسبه لنا كمجلس مدينه احفير قمنا اللي خصنا نقوموا به درناه. الملف حاليا مكتمل، حاليا هذا الملف راه اصحاب الماء، ونستنى ان شاء الله الناس ديال العماله يعني من خلال اللقاءات اللي نديروهم تما عطينا الوعود على انه ان شاء الله ندير حتى هو في اقرب وقت ان شاء الله يتوصل الماتش ديال السائل ديال احفير. وكان هذا يعني مشروع اللي مدينه احفير بلا راسينيسمو راه ما يمكن حتى شي حاجه لا ما درتش راسينيسمو ديال مدينه احفير، وراه غتصب ديال الشتاء كل شيء نعانيو هذا المشكل. لا اله الا محمد رسول الله وعارفينها كاملين، حتى المجالس السابقه كانت تعانيها، هذا المجلس كذلك يعني ونتمنى ان شاء الله يعني هذا المجلس في هذا الوقيته يعني يخرج للوجود هذا المشروع ديال راسينيسمو ديال احفير باش تهنا بهذا المشكل ديال لاسينيسمون. ربما ان شاء الله المجالس المقبله اللي غادي تجي تلقانا وجدنا لها بعد هذه الارضيه على من كانت كذلك نقطه اخرى هي يمكن الرئيس مثل مدينه احفير بالجمعيه المغربيه لرؤساء الجماعات المحليه، وحظيت يعني انه الجمعيه فيها 1600 عضو ولا تم انتخاب عضو يعني في المجلس الاداري، وترشحت كذلك اللي فيها 120 ولا 125، وترشحت كذلك للمكتب التنفيذي اللي فيه 20 واحد ولا نستنى. المهم كاين المشاركه في مؤتمر الاطراف الكوب 22 اللي يعني انه كيفاش تنخرط كاع الجماعات في كوب 22. والحمد لله احنا مشاركتنا كانت في كوب 22 الى جانب ثلاثه ديال الرؤساء على الصعيد الاقليمي. يعني الفكره اللي تاخذها واللي تبقى لك في الراس انه حاليا الحمد لله المغرب يعني اصبح من البلدان الرائده في تنظيم هذا يعني هذه الاوراش ولا هذه المؤتمرات من الحجم كبير جدا.
يعني مراكش الاخوان ربما كيمشاو الجمعيات كيشافوا كيفاش استقبلت مراكش ذاك العدد الكبير ديال الناس ديال برا، وكيفاش نفتخروا الحمد لله ببلادنا انه اصبحت اليوم تحتضن هذه الحوايج بحال الكوب 22 وديما يعني تحت. كان كذلك المشاركه في المناظره المغربيه دائما في مدينه مراكش بالنسبه للتعاون اللامركزي ما بين المغربيه الفرنسيه. هنا كانت الملاحظه انه الناس ديالنا اللي حنا دايرين معاهم توأمه ما كانوش حاضرين. هذه هي مجموعه من يعني الانشطه ديال الرئاسه ما بين الدورتين. إذا سمحتوا لنا الإخوان السيدات والسادة أعضاء المجلس نامور نعطيو الكلمة للسيد نائب السيد الرئيس. نقطة النظام النظام والسيد الرئيس هذه المكالمة نعتبرها خارج إطار القانون، ولا ما كان درجها في شيء الأعمال عادي يمكنك تعطيه لنا الحصيلة ديال الأعمال ذاك إطار الممارسة نتاع المهام ديالك، هذه هو يعني نعتبرها خارج إطار القانون. ثانيا كنتوصلوا بالاستدعاء منك وكندير لنا عضو مستشار. احنا السيد الرئيس ماشي اعضاء مستشارين بل اعضاء مقررين، وحنا هنا كنقرروا ماشي غير كانوا المستشار، ولان العضو المستشار ما كيقررش بصح العضو المقرر شنو اعضاء مقررين المصوب. بالنسبه للسيد الرئيس تقدمت في اوت يعني فاتح اوت ثمان اشواط اسئله كتابيه ولم يتم ادراجها في هذه الدوره طبقا للقانون، وهذا كنعتبروه يعني خلق الماده 15 من النظام الداخلي للمجلس كيقول: إذا تغيب العضو الذي تقدم بالسؤال الكتابي بصفة فردية وعاقه عائق جاز أن ينوب عنه أحد الأعضاء. وفعلا حنا غيبنا لأنما الدورة انعقدت في واحد الوقت قياسي في 7 دقائق. كي أنا وصلت للدورة جبرتها صافي يعني أجلت شريطة توفر يؤجل عرض السؤال إلى الدورة الموالية للمجلس. يعني كان يخص في هذا الدورة كتعرض الأسئلة، وهذه الأسئلة كتتعلق بالهموم والقضايا والانشغالات نتاع المواطنين ماشي بالهموم ديالي والانشغالات ديالي. ها هما تقريبا في أول يعني 8 ديال الأسئلة، يعني بالنسبة لتنظيم الباع الجائلين، بالنسبة للطرامي على سويقة والذهب يعني بمحاولة ما عرفنا المشكل هي ما درجناش الأسئلة الكتابية ديالها. كان شي نقطة أخرى ولكن هذه خصك تعطينا غادي نجاوبوا بالنسبة يعني اللي بول الكرة الحديدية الوضعية القانونية ديالها. هذا شو سير بلال بالنسبة للأشغال الحفر والردم اللي هذه 8 أشهر هي واش كاينه نقطة أخرى؟ بالنسبة هذوما النقاط المهمة يعني 8 سيمي متفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السيد الرئيس واحد الاستفسار غير بالنسبة لجدول الأعمال. من غير جدول الأعمال عامة أنا كرئيس لجنة وأنتمي للأغلبية. تشاورنا مشينا نتشاوروا مع مجموعة تاع الإخوان النواب، دا السيد النائب الأول، السيد النائب السادس، مجموعة تاع النواب، إلا أنهم قالوا لنا لم يتم استشارتهم في يعني في البريباراسيون تاع هذا جدول الأعمال. وهذا في حد ذاته السيد الرئيس خرق القانون، لأن السيد الرئيس إعداد جدول الأعمال تاع الدورة يجب عليه أن يعده ويستشير مع إخوان 6 تاع النواب اللي كاينين في المجلس. أكثر من ذلك خص السيد الرئيس تجتمع مع المكتب ديالك وتجتمع مع الأغلبية. كيفاش غادي يخدم هذا المجلس في ظل واحد كيخدم بوحدو ولا واحد مع واحد شي ناس اجي حاجه هو فكره واصله. الحاجه الثانيه السيد الرئيس، النقطه الثانيه الله يخليك السيد الرئيس، بغينا دوك لي فيفي تاع الكراسه وهذاك داكشي اللي درتو مع البودرو باعتبار اننا رئيس لجنه ما استشرنا حاجه ما استشرنا لا رئيس سي محمد لا والله ما قلتي كمل الضبط والله ما قلتي كمل ما غاديش تكملوا غادي نكمل الرئيس شوف لا والله ما قلتي كاين اسمح لي سكرتي اصاحبي شنو كدير الاجتماع ملي كنشوفوا هضره لا غادي نهضر شوف الرئيس شوف انا رئيس لجنه الله يرحم الوالدين
جيب لي التقارير نشوفهم. هذاك الشيء تاع الكودرون تاع المسائل لا جيبها لي شوف كاين المطفي يجيبوا هذاك الشيء نشوفوه في الدور. لا سمح لي ما غادي نشوف حتى حاجه. كان نقطة النظام ياك كثرها القانون. انا واش هو الدور ديالي ضرب عليه؟ واش هو يسمعك غير يسمح لي وغير يسمح لي. الا بدا تكلم خليه يتكلم. انا انايا ها اللي يحكم بيناتنا والنظام الداخلي. واش انت كتخدم في القانون؟ الله يسلمك. خلينا لا انت كتقول لي القانون شكون كتخدم القانون؟ خلي شوف انا عطيتك الكلمه خليني نتكلم. نقطة نظام تمشى في سير الجلسة كما داروا الإخوان ياك ما احترمناش القانون قلنا المادة ونمشيو نشوفوها ولا غلطنا في ديك المادة حنا رانا متفقين ونقلبوها ونصحوا ما عندنا حتى مشكل. ماشي هاد نقطة نظام جيب لي الحساب الإداري ولا جيب لي إلا ما احترمناش النظام الداخلي ولا قانون التنظيم نبقاو على حتى 6 أيام ولا 10 أيام وعمره ما يكمل. واش كاين الإخوان نقطة نظام أخرى ميتكلموا على نقطة النظام احترموا نقطة النظام. نقطة النظام واضحة. نمشيو لنقطة النظام يا سي الإله. بالنسبة لجدول الأعمال. سي الإله هذيك النقطة اللي ما دارتش ديال راه ضمنيا واقيلا الإخوان ما داروش ولكن ضمنيا القانون التنظيمي ولا هذا كيقول لنا خصك ديروها بالزر راه درناها واخا ما تكتبش راه ياك. النقطة الثانية عضو مقرر الإخوان ملي تكتبوا الإخوان ديال الإدارة هاد الملاحظات ديما نديروهم الإخوان ملي يديروا ملاحظات درنا حتى ملاحظات الذهب قلنا هاد الملاحظات نكتبوهم ونستدركوهم المره الجايه ما نتركوش ملي تكون الملاحظه في بلاصتها. اش مشكل في هذا؟ بالنسبه للسيد الى الاسئله كتابيه. الاسئله كتابيه عندها تحت مجموعه ديال الاسئله. هذه الاسئله حنا جاوبنا عليها وراه عندها موجوده. راه حاليا موجوده الاجوبه وكنا في هذيك الدوره باش اللي قبل هذه اللي قبلها جبناهم باش نجاوبوك انت ما جيتش. الدور انا اخذ لا غير اسمع المهم انت حنا واش قلنا واش شي واحد ناب عليك واش عطيت النيابه شي واحد ما كان حتى واحد ياك. مشينا للدوره اللي موراها الدوره اللي موراها انسحبتوا ياك. اسمح لي واش تيقول هذا القانون السيد الاله؟ غير اسمح لي القانون يقول يعني ندرجوها في الدوره المقبله بطلب لا كاين. شوف غادي نرجعوا هو النظام الداخلي. شوف انا ما غاديش نجبد براسي نجبدها لك هنا بطلب. علاش بدا المشرع علاش دار بطلب؟ فين راه سيدي غادي نجبدها لك. شوف الا بغيت شوف شي واحد الاخوان يقلب هنا راه كاينه بطلب انا نجبدها لك. ها سي ها هو النظام الداخلي هو اللي حطرنا. لا انما النظام الداخلي هو اللي تحدث على التفاصيل. شوف غادي نديو شويه تاع وثاني هذيك الدوره اللي حضرت لها اسمع حنا ما انسحبناش الا ما درجناش. لا انا ما نجيبلكش انا شي حاجه من راسي. شوف ملي تغلبني في القانون راني معاك بصح ملي تكون كاينه في القانون راه في القانون. يا الله علاش داروا بطلبين؟ وربما انت تحين ربما شي اسئله يكون ماشي بموضوع يكون فات وقتها. انا ما عنديش مشكل نجاوبها. لا حاضر الدوره غادي نجلوها بمعنى عطيتني الموافقه نجلوها الدوره القديمه غير بطلبين. حنا ربما نكون درجنا تقول لي عاود السيد الرئيس لا هم انا يعني انا باش تدرج في الدوره الثانيه وغادي نقلبوا لك وبالنسبه انا التمس امام الراي العام باش تدرج لان ما زال هذه صالحه هذه الاسئله صالحه لكل زمان ومكان. شو سيدي تدرجوا في المره الجايه ان شاء الله. بمستوى ملاحظه تفاصيل ابتداء هذا السيد الرئيس راه في التفاصيل يكمن الشيطان. هذه ابتداء على الساعه الثانيه باش السيد الرئيس تعطيه واحد المهله تاع 20 دقيقه اللي ما جاش اما نفتحوا الجلسه او ناجلوها. الاخوه ديال الاداره ديالنا هذه مجموعه ديال الملاحظات نبقاو ناخذوا بالاعتبار ديالها باش ما نعاودوهاش مره اخرى مابقاش الساعه الثانيه نلتمس باش تدرج يعني في الدوره. لا يا سيدي الكلمه السيد خوت تفضل تفضل. الشرطة السادة النواب السيدات النائبات السادة الأعضاء الإخوان المواطنين نرحب بهاد الإخوة المواطنين على الاهتمام ديالهم بالشأن المحلي ديال المدينة وكنتمنى باش هاد الجلسة تمر بواحد الجو مسؤول وهادئ بعيد على أي خلفيات وتصب فيما تخدم المدينة والصالح الحال كذلك.
في اطار التدخل ديالكم في 906 الى الجدول يعني الاعمال اللي تدخلوا بها بغينا نعرفوا الوضعيه العقاريه القانون ديال التسويق والوضعيه العقاريه في المستشفى اللي المؤلف فيه لان العائق الوحيد اللي كان هنا هو الوضعيه العقاريه ديال المستشفى هذا هو الهدف ديال عليه العجاله ونهنيكم في نفس الوقت بالانتخاب ديالكم ديال اللائحه ديال المجلس الوطني لرؤساء الجامعات ولكن عندي واحد المداخله على ما مكتوب في الكاب 22 بان المغرب دوله رائده فانا معارض هذا المبدا المغرب ماشي دوله رائده دوله كتجيب الوقت في الليل وندخلوا تبلعوا في الصباح هذا هو الديكور ديالنا ديال المغرب وغادي يبقى دائما عمرنا ما نديروا قدام وشكرا. سي محمد بالنسبه كاين شي نقطه اضافه باش نجمعهم راه كاين 11 لاحظتوا 11 ديال النقاط ولكن بعد النقاط تاخذ من هنا ياك راه الدوره انا نعتبرها من الدورات